السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. هاد لا فيديو هادي ما غتكونش بحال لي فيديو اللي ديجا درنا. هاد لا فيديو غتكون على واحد المشكل اللي كيوقع في لوطو فلويد. دونك هاد لا فيديو في هاد لا سيري اللي غتكون ديال لوطو فلويد بديت بها. اولا حل واحد المشكل، ثانيا الناس اللي يلا باغا تعرف كيفاش تانستالي لوطو فلويد. دونك هذه هي الفرصه، كيفاش غتانستالي لوطو فلويد وكيفاش لا ديجا عندك لوطو فلويد وكيطلع لك واحد الميساج ديال تيليشارجي لو ديرني باتش. دونك بالنسبه للناس اللي ديجا تيخدموا بلوطو فلويد، ابري كيطلع لهم واحد لو بروبليم ملي تيكليكي على شي كوموند، كيطلع ليه هذا الميساج هذا. دونك يقول لك اوتو فلويد ne peut continuer, problème de compatibilité, télécharger le dernier patch ou تيعطيك لو سيت www.autofluid.fr. دونك حنا كيفاش غنحلوا هذا المشكل هذا؟ غنكليكو اوكي باش نحيدو هذا الميساج. اول حاجه خصنا نحيدو لوطو فلويد من لوطوكاد، غنجيو غنمسحوه. دونك غنجي لوتي، غنجي شارجي اون ابليكاسيون وغنجي الكونتوني وغنسوبريمي هاد الفيشي هذا اي ديجا عندي. ابري غندير فيرمي وغندخل لك لو سيت autofluid.fr. انتري غيعطيني لو سيت اوفيسيال ديال لوطو فلويد. غنجي غنكليكي على تيليشارجي، غنجي غنتيليشارجي هاد الفيشي هذا ولا هاد اللوجيسيال اللي هو اوتو فلويد 10. فوالا هو كيتيليشارجا. ابري غنمشي للميزاجور، ملي كتطلع ليا لاباج ديال الميزاجور غنجي غنتيليشارجي هاد الفيشي هذا اللي سميتو باتش لوجيسيال اوتو فلويد 10 سي 36. غنكليكي عليه، ملي تنكليكو على هاد لي فيشي راه تيمشيو كيتيليشارجيو ديريكتومون. فوالا هو كيتيليشارجا. دونك ابري ما تيليشارجينا هاد لي دو فيشي و سوبريمينا لوطو فلويد من لوطوكاد، ابري شنو غنديرو؟ غنجيو ابري غنسدو لوطوكاد. وي اذا بعد ما تيليشارجيت لي دو فيشي ديالنا غنمشي للدوسي ديال التيليشارجمون وغنلقاهم. دونك فوالا هما هادو لي دو فيشي، غنكوبيهم وغنحطهم في ان دوسي، كوبي وغنحطهم في ان دوسي اللي ديجا مقادو باش يبقاو مجموعين فيه. لي دو فيشي الاولين هادو راه هما القدام، هما اللي تسالى ليهم الباتش هادو، راه تيليشارجيتهم في 2020 يعني لو 11 2020. دابا هادو جداد، انا اللي شفتو هاد الباتش هذا وهاد اللوجيسيال ديال سي 33 وهذا ديال سي 36. دونك هادو ما بقاوش لايقين لينا، غنسوبريميهم عندي ما ندير بهم. دونك بقاو هادو. دونك غنجي لهذا غندير ليه اكسترير ايسي، وهذا كذلك غندير ليه اكسترير ايسي. فوالا ثاني حاجه اللي غندير هي ملي درنا يعني درت اكسترير ايسي خليت هادو، غنمشي للديسك دور، غنمشي ديسك دور لوكال سي وغنمشي لوطو فلويد 10. هاد لوطو فلويد 10 ديجا حاط فيه واحد لو فيشي، غنكوبيه، درت ليه كوبيي وغنجي لهذا وغندير ليه سوبريمي، نحيدو من عندي من البيسي. غير هذاك لو دوسي اوتو فلويد 10 بوحدو سي بون. دابا غنجي غنحط هذاك عندي هنايا، او تسبريما اطون واحد درت واحد ليرور. غنجي غنرجعو كوربي وغنجي اوتو فلويد 10 غنرجعو حيت درت كوبي وسوبريميت، عاد بغيت نحط حيت ما لقاش هذاك داك الفيشي ما كاينش في البيسي. دونك غنجي غندير ليه كوبي هيدو، غنجي غنحطو هنا كولي. فوالا هو تحط. دابا غندير سوبريمي للدوسي ديالنا اللي عندنا في بيسي. فوالا دونك ابري ملي درت هاد لي زيتاب هادو غنجي اول حاجه غنانستالي اوتو فلويد 10 سي 36. فوالا نكليكي دو فوا. دونك اللوجيسيال كيتانستالي دابا.
فوالا دونك تسهلت الانستالاسيون. غنجي غنانستالي اوتوفلويد 10 باتش سي 36 تا هو غنانستاليه كليكي دو فوا دونك غيبدا يتانستالا. فوالا فوالا دونك ابخي ما انستالينا هاد لي دو فيشي هادو، هذا دابا نقول لكم كيفاش غنديروا ليه. هاد لو فيشي ضروري هذا. دونك غنحيدو هذا، غنجي غنلونسي لوطوكاد باش نانتيغري فيه لوطوفلويد. فوالا دونك بعد ما تفتح لنا لوطوكاد غنجي اوتي وغنجي شارجي اون ابليكاسيون. غنجي لهنايا ديجا داخل في لوطوفلويد، سينو اللي ما كانش داخل نفترض هنا خارجين. غنجي لهنا اولا غنجي لهنايا بي سي، غنجي لهنا ديسك دور لوكال سي، ديسك لوكال سي، غنجي اوتوفلويد 10 وغنجي لهاد لي فيشي هادو. هاد المنيو هذا بلونجلي وهذا بفرونسي وهذا جو بونس بالايطاليان. هذا ما عرفتش بصراحه واش البرتغاليه ولا ما، الصراحه عمري جربتهم. المهم هذا اونجلي وهذا فرونسي وهذا الطاليانيه، هادو هما اللي جربت. هذا عاد زاد جديد ما كنتش كنعرفو. المهم عندك هاد الفيشي هادو غير على حسب اللغه اللي بغيتي تخدم بها. دونك حنا غنخدمو بفرونسي، غنكليكي على هاد الفيشي وغندير شارجي. صح اون فوا كنكليكي على شارجي غندير فيرمي، هو كي تيليشارجا باش يتانتيغرا لنا في لوطوكاد. دونك ابخي هادشي اللي درت راه باقي كاين واحد المشكل نوريه لكم اللي اغلبيه ملي كيانستاليو كيصادفوه وما كيعرفوش مناش. فوالا دونك ابخي غندير جاكسبت لي تيرم دو كونطرا. واخا الصراحه عمرنا قرينا هاد لي تيرم دو كونطرا الصراحه، ملي تلقاو هادشي قاضي لنا الغرض اوتوماتيكمون كنديرو جاكسبت حيت ما عندناش لو شوا، سواء اما تقبل يا اما ترفض. دونك غندير كونتينيي. فوالا هذا هو البروبليم اللي كيعطيك، تيقول لك aucune autorisation trouvée، ما عندكش شي اوتوريزاسيون باش تخدم بهذا اللوجيسيال. تيقول لك كلي يو اس بي ليسونس اي دي ان اريتي. هادشي اللي عندك، يا اما عندك ليسونس في الكلي يو اس بي باش تدخلها، يا اما ليسونس شاريها، يا اما اريتي صافي حيد. داكور نديرو اريتي مشى لنا كلشي. دونك ها هما تحط لنا لوطوفلويد، ها هو راه كاين. ايوا اوتوفلويد ها هو راه كاين عندنا، يعني انتيغرينا في لوطوكاد. مي ملي كتجي دير شي كوموند، اي كوموند كليكيتي عليها ديما غيطلع لك هاد الميساج هذا. دونك كيفاش غندير؟ غنحيد لوطوكاد ونعاود لونسيه ونجرب باش تاكدوا باش تشوفوا. غنعاود لونسي لوطوكاد. دونك فوالا لوطوفلويد باقي انتيغري، مي تنبغي ندير شي كوموند تيعطيني نفس المشكل. دونك هاد المشكل كيفاش غندير ليه الحل ديالو؟ هاد المشكل الحل ديالو هو هاد الفيشي هذا اللي كوبيت. هاد الفيشي هذا غنجي غندير ليه كوبي، غنجي ندخل سو بي سي، غندخل ديسك لوكال سي، غندخل لوطوفلويد وغندير ليه كولي هنايا في هاد الدوسي هذا، ندير ليه كولي. فوالا هو تحط. ابخي غنجي لوطوكاد، لونسي لوطوكاد ديالي، غنجي للاوتي، غنجي لشارجي اون ابليكاسيون وغنجي الكونتوني هادي اللي كاينه هاد الشكاره هادي، غنكليكي، غنجي لاجوتي وغندخل للدوسي ديال لوطوفلويد 10 وغنكليكي على لو فيشي سامينتيا وغندير اوفغير صافي وغندير فيرمي. ابخي غنحيد لوطوكاد ونعاود لونسيه. فوالا ابخي ما تلونسا لوطوفلويد غنجي غنكليكي على شي كوموند. فوالا ديرنيير اوتيليزي كتكليكي عليها اوكي بالصحة والراحة. دونك دابا تقدر تخدم بلوطوفلويد ديالك سامبل.
اي كوموند لونسيتي غتعطيك وغتخدم سامبل. فوالا دونك هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا، ونتمنى نكون فدتكم، والسلام عليكم.